في عام 2002 وعلى مشارف أهرامات الجيزة وضع حجر الأساس لحلم مصري عظيم، مشروع أراده الرئيس محمد حسني مبارك بوابة جديدة للحضارة المصرية. إنه المتحف المصري الكبير، أكبر متحف في العالم لحضارة واحدة، حيث يلتقي المجد الفرعوني برؤية مصر الحديثة في رحلة تبدأ من الماضي ولا تنتهي في الحاضر. يقع المتحف المصري الكبير على هضبة الجيزة بالقرب من أهرامات الجيزة، على بعد نحو كيلومترين من هرم خوفو. اختير هذا الموقع بعناية ليكون بوابة حديثة للحضارة المصرية القديمة، تربط بين ماضي مصر العريق وحاضرها المعاصر. تعد فكرة إنشاء المتحف المصري الكبير واحدة من أهم المشروعات الثقافية في تاريخ مصر الحديث. في عام 2002 أطلق الرئيس الأسبق محمد حسني مبارك المشروع رسمياً باعتباره مشروعاً قومياً يهدف إلى إنشاء أكبر متحف في العالم مخصص لحضارة واحدة هي الحضارة المصرية القديمة. شهد مبارك بنفسه وضع حجر الأساس في فبراير من العام نفسه، مؤكداً أن المتحف سيكون هدية مصر إلى العالم وجسراً بين الماضي والمستقبل. وخلال عهده تم توقيع اتفاقية التمويل اليابانية عبر الوكالة اليابانية للتعاون لتغطية جزء كبير من تكلفة الإنشاء، إلى جانب دعم فني من منظمة اليونسكو وعدة متاحف عالمية. وفي عام 2003 أطلقت وزارة الثقافة المصرية مسابقة دولية للتصميم المعماري برعاية رئاسة الجمهورية، فاز بها المكتب الأيرلندي هينيغان بينغ أركيتكتس من بين أكثر من 1500 تصميم من 38 دولة، ليبدأ المشروع مسيرته نحو التنفيذ. ورغم أن التنفيذ الفعلي تأخر لأسباب اقتصادية وإدارية، فإن مرحلة التخطيط والتأسيس ووضع حجر الأساس والتمويل الدولي تمت بالكامل في عهد مبارك، ما يجعل دوره محورياً في ولادة المشروع فكرياً وإدارياً، حتى وإن لم يشهد افتتاحه أو مراحله النهائية بعد 2011. يمتد المتحف على مساحة تقدر ب490 ألف متر مربع، ليصبح من أكبر المتاحف الأثرية في العالم. تتكون واجهته من حجر الألاباستر المصري المضيء الذي يعكس روح المعمار الفرعوني في قالب عصري، وتزين ردهة المدخل بتماثيل ضخمة، أبرزها تمثال الملك رمسيس الثاني الذي استقبل باحتفال عالمي عند نقله من ميدان رمسيس عام 2006 إلى موقع المتحف. يعتمد التصميم على الإضاءة الطبيعية ومساحات العرض الواسعة التي تتيح للزائر تجربة بانورامية تحكي رحلة تطور الحضارة المصرية عبر آلاف السنين. يضم المتحف أكثر من 100 ألف قطعة أثرية تمثل مختلف العصور المصرية القديمة، من عصر ما قبل الأسرات حتى العصرين اليوناني والروماني. ومن أبرز مقتنياته المجموعة الكاملة للملك توت عنخ آمون، أكثر من 5000 قطعة، وتعرض لأول مرة مجتمعة في مكان واحد، قاعة المومياوات الملكية التي نقلت من المتحف المصري بالتحرير في موكب المومياوات الملكية الشهير عام 2021. تماثيل ملوك الدولة القديمة والعصر المتأخر، قطع نادرة من العصر البطلمي والروماني تمثل تنوع الفن المصري القديم. يضم المتحف واحداً من أحدث وأكبر مراكز الترميم في العالم، مزوداً بتقنيات متطورة لفحص وصيانة الآثار باستخدام الأشعة تحت الحمراء وأجهزة التحليل الطيفي. يعد المركز نموذجاً عالمياً في حماية التراث، ويعمل فيه علماء وآثاريون مصريون جنباً إلى جنب مع خبراء دوليين. اعتمد المتحف على أحدث تقنيات العرض مثل الشاشات التفاعلية والواقع الافتراضي VR والواقع المعزز، ما يجعل الزائر يعيش تجربة فريدة تعرف بالرحلة عبر الزمن. كما يضم مركز مؤتمرات دولياً، مكتبة أثرية حديثة، ومنطقة خدمات وساحات خضراء ومطاعم مطلة على الأهرامات. رغم الإشادة العالمية بالمتحف، إلا أن افتتاحه أثار جدلاً واسعاً داخل مصر وخارجها. المؤيدون يرونه إنجازاً حضارياً غير مسبوق، يمثل عودة قوية لمكانة مصر الثقافية، ويعتبرونه امتداداً لمشروعات كبرى بدأها مبارك لتحديث البنية الثقافية والسياحية. بينما يرى المنتقدون أن المشروع تأخر كثيراً في التنفيذ،
وأن تكلفته الكبيرة كان يمكن توجيهها لمجالات أخرى. كما أثار عرض المومياوات الملكية نقاشاً دينياً وثقافياً حول حدود التعامل مع رفات الملوك القدماء بين التوثيق العلمي والاحترام الرمزي للموتى. وبين هذا وذاك يتفق معظم المراقبين على أن المتحف متى اكتمل افتتاحه بالكامل سيصبح رمزاً لنهضة ثقافية جديدة تؤكد أن الحضارة المصرية لا تزال حية ومتجددة. المتحف المصري الكبير ليس مجرد مبنى للعرض، بل هو مشروع قومي يجسد روح مصر القديمة ويروي قصة الإنسان المصري منذ فجر التاريخ حتى اليوم. هل يحمل المتحف سراً من أسرار الفراعنة أم مجرد صرح عظيم يروي أمجاد الماضي؟ إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.